أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، ہم آپ کے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ آج ہم انشاءاللہ تعالی اس ویڈیو میں درود شریف کو انشاءاللہ تعالی تجوید کے ساتھ سیکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد